عارفين قصة ورقة بن النوفل؟ لما راح له النبي صلى الله عليه وسلم وحكى له اللي حصل له، فقال له: يا ليتني كنت فيها جزعا يوم يخرجك قومك، يوم ما قومك يطردوك من مكة يا محمد. قال: أو مخرجي هم؟ قال: نعم، لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي. ثم قال كلمة جميلة أوي، يقول لك إيه؟ وإن يدركني، لو وصلت إن أنا عشت لغاية اليوم ده، وإن يدركني يومك لأنصرنك نصرا مؤزرا. راجل شبه أعمى أو أعمى، طاعن في السن، بيقول له: لو كنت عايش يوميها هنصرك. مات وأنا وإنت اللي جينا. بس هي غيرة تخلي الواحد يتحرك. ابن هشام في السيرة النبوية بيتكلم عن سبب غزوة بني قينقاع، فبيقول لك إيه؟ كان من أمر بني قينقاع أن امرأة من العرب قدمت ببضاعة أو بجلب لها، فباعته بسوق بني قينقاع، وجلست إلى صائغ راح تشتري. بعد ما باعته راح تشتري بقى من الرجل بيبيع ذهب وبتاع، وكان حولهم الرجال، حولها الرجال، وهي مقنعة، محدش شايف وشها، ولعل صوتها جذبهم، فجعلوا يراودونها على كشف وجهها، بس شوف وشك بس. فأبت، لا طبعا. فذهب أحد هؤلاء الصائغ إلى طرف الثوب بتاعها وهي قاعدة كده، فربطوا بظهرها بثوبها من فوق، فلما قامت ارتفع الثوب فكشف عن ساقيها، شافوا رجليها. فطبعا الست ايه ده؟ امرأة عفيفة تكشفش رجليها، وانهارت. طب هم عملوا ايه؟ فضحك القوم، فصاحت تصوت، مش قادرة تصدق ان هي حصل فيها كده. فكان في راجل من المسلمين موجود في السوق، فوثب رجل من المسلمين على الصائغ فقتله. ما قدرش يستحمل ان حد يتعدى على المرأة، جواه نصرة. كان هذا الرجل يهودي، فشدت اليهود على المسلم فقتلوه، فاستصرخ أهل المسلمين وأهل اليهود، فغضب النبي صلى الله عليه وسلم ووقع الشر بينهم. اللي أنا عايز أقوله إيه اللي حصل؟ ما قدرش يستحمل إن هو يشوف مسلمة بيحصل فيها كده ومعتصماه، وعلى طول يتحرك المعتصم على طول لكلب الروم، لأنه جواه غيرة. مش فكرة غيرة على النساء فقط، غيرة على الإسلام والمسلمين.